للكولوشكور بالفستق بيلزمنا عندي هون ورق جلاج او عجين جايبه من السوق جاهز مرقوق، عندي هون فستق حلبي متبل مع شوية سمنه. وهلا رح نبلش مع بعض هيك اخواتي، شايفين ولا ابسط من هيك. نوزع الفستقه، وانا عندي هون طباعه او الطابعه موجودة بالسوق، او انتم تقدروا تعملوها بالشكل اللي انتم بتلاقوه مناسب. شايفين كمية الفستق. المهم اخواتي تنتبهوا كثير بعملية الصف، هي بسيطة بس بدها شوية دقه، ما يكونوا كثير ملتصقين ببعض. بلشت تخلص معنا الصينية، وشوفوا القطعة طالعه ما احلاها، ما شاء الله طالعه شغله بتطير عقل. هلا لطلع من الفرن كمان ناكل سوا احلى اكله كولشكور. وهلا بعد التسمين وهلا اخواتي على حرارة 180 تقريبا 30 دقيقة وعلى الفرن. هلا اخواتي بعد ما صار لها 30 دقيقة بالفرن، شوفوها شايفينها طالعه شغله بتطير على باذن الله. هلا على التحلاية، بسم الله. شايفين اخواتي شلون طالعه معنا؟ وان شاء الله فيها العافية. كان معكم اخوكم ابتاج، بتمنى لكم الف صحة وعافيه.